دارت معايا بنت خالتي بهضره، قالت لك حنا كنكتبوا هو كيمحي يدو على التليفون هكا. دابا انا قبيله درت التسجيل كان باش نسجلو ما كيقولش حتى كلمه العيب، وما تسجلتش هضرتو، تسجلت غير هضرتي انا. يقدر هو داير شي حاجه باش ما تسجلش هضرتو. تسجلت انا دابا عاد الولد خرج من عندي. دابا عاد الولد خرج من عندي. قال لي الولد عاد دابا خرج من عندي. قال لي غادي كاينه واحد الخطه. قال لي غادي نعيمه دابا مشات لعندو. نعيمه علاش مشات لعندو البارح اليوم؟ حيت واحد الكليه جات. دابا صوروا الكليه اللي غتحل راه حتى الغدا ولا بعدا ويلوحها. قال لي غتخليها تحل الكليه. قال لي غادي تخلي الحرب تنوض غير بيناتهم هما. هاد الولد كيوريني تبارك الله راه انجينيور، غير هو مسكين ما خدامش. قال وتبارك الله عنده دار الاجازه في الحقوق. قال لي دابا عرفتي غادي ديري؟ غتدخلي لهم المرض ما بيناتهم. قال لي دابا ملي غيتلوح الفيديو الكليه غتعيط لها شي حد غيعيط لها يقول لها انت المراه صيفطت لك غير هذاك الشيء، انا صيفط لك فران وصيفط لك عجانه وصيفط لك واش ما رضيتيش ديري فيديو بداك الشيء اللي انا صيفط لك؟ قال لي عاوتاني واحد يهضر راجل قالوا الشريفه انا صيفط لك القد والقد وصيفط لك مع مول القناه وكنرغبوا يعطي لنا نمرتك وما كيعطيها لناش وصيفط لك 2 المليون مع مول القناه. علاش ما درتيش فيديو تاعنا بلي راك توصلتي؟ قال لي هي غتمرض نفسانيا ما غاديش تقدر تقول له. قال لي انا غادي انت قال لي غير مرضيها لي نفسانيا. وانا قال لي ملي غادي يكونوا هاد الناس كيعيطوا لهم راه غتقول لهم شفار ونصاب. قال لي ما تخليهاش. قال لي حيت دابا نتوما هضرتوا معاها في الفيديو ما مسمينهاش، ما كتقولش قناه مربوحه وما كتقولش يونس، هي كتهضر فيه ولكن ما مسمياهش. قال لي خص ملي تكونوا كتهضروا معاها يونس وتقولوا قناه مربوحه. قال لي وغادي كامل غنجمعوه. وقال لي وغادي نعيط لها انا ونقول لها الو السلام عليكم عافاك معاك دوزيام داك النهار اللي درت معنا الروبورتاج راه عجبتينا بزاف وحنا حسينا بك بلي كتستغلي. دابا حنا جايين عندك باش نسنيو الكونطرا معاك نتيا، ولكن مول القناه ما يسقش الخبر حيت راه عينا فيه عطانا نمرتك. قال لي وانا غنجيب لها شوف تيفي وسلطانه. قال لي شوف تيفي وسلطانه غيحماقوا عليها. قال لي راه غير ما عارفيناش فين كتسكن وما عندهمش النمره ديالها. قال لي ولكن انت خصك تكون هي طايبه على راجلك، طايبه نفسانيا. ايوا راك سمعتها كي كتهضر عليه البارح. دابا انا اللي عليا لا ما نقدرش نغامر انا بالناس. حشومه الانسان وقف معايا ودار فيا خير ونردو له بلا نردو يطلعوا يهبط، هذه ما نقدرش نديرها. دابا غيبقى واحد الولد غيحيد الصوت الناس اللي كيهضروا، غيخلي غير الصوت ديالها هي اللي كتهضر فيه. قال لي وشي فيديو غيقولوا لا حنا صيفطنا لك انت وصيفطنا لحاده وحطينا التقليد على حاده. قال لي باش خصها تجبد حتى العائله مو. قال لي تجبد كل لا عارفه. لا كاينه هذيك اختي مسكينه اللي على برا غتعيط بنمرتها. واحد المراه هي تعيط من الخارج باش تطلع لها النمره الخارج تقول راني صيفط لك وفين داكشي فهمتي. راه كاينين زعما انا غنشوف شكون الناس اللي غيعيطوا. هي تعطي النمره ليونس. لا دابا هي حاضره راسها من يونس غتقول لها المراه شوفي دابا انا عرفت نمرتك. غتقول لها انا عرفت نمرتك صافي دابا خليك بيني وبينك انا غنصيفط لك. هي راه ما حاضره راسها من يونس. راك سمعتيها كي كتهضر عليه فهمتي. راك شفتيها كي كتهضر عليه زعما تعطي يونس النمره يولي يعيط في داك النمره. وهي عطاتها له عيط.
دابا تا امي قالت لي لا، تا امي قالت لي لا راه خليها انت ولدي راه شي تطلعوا سدين ولادك تولي احسن منك. ولا تعطيني حاجه صباع، تعطيني صباع عارفه. هو ما يمكنش، خص تكون كونطرا باش ما ترجعش تصور مع يونس. ايوا المهم انا غنمرضها بعدا في نفسيتها من جهه يونس، نمرضها شويه. الناس داوهم من ويلي الناس داوهم من البيران، الناس داو المراه من البار، داوها من البار. فين غنزيد؟ كان هذا خصني يسمح في 20 نحطهم، كي قلت امي 20 حطاهم وسنا عليهم. شوفي راجلي الاول وحاده بس رات معايا بنت خالتي الهضره، قلت لك حنا كنكتب هو كيمحي يدو على التليفون هكا. دابا انا قبيله درت التسجيل كان باش نسجلو ما كيقولش حتى كلمه.